اللهم نسألك وأنت المجيب، فارحمنا بعد التعب، وأسعدنا بعد الحزن، وكافئنا بعد الصبر. اللهم اجعل أوسع رزقك علينا ممدود، وبارك في أعمارنا ولا تجعله بالذنوب معدود. اللهم إني أعوذ بك من عين حاسدة قاطعة للرزق، وأعوذ بك من ناس ناكرة للحق، وأعوذ بك من نفوس يملأها الغل والحقد. رب طهر نفوسنا وبيوتنا من رجس الشيطان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.